السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علاوي Game Over، رجعت لكم مقطع جديد، وهذا المقطع من Clash Royale، طبعا تحديدا بال face cam، يعني بوجهي جا اصور. فهاي اول مرة اطلع وجهي بالكاميرا، ما احسه حلو، ولكن اجرب حالي حال اي يوتيوبر ثاني. فخلينا نفتح هذا الصندوق. بدأ الفتح بعد 3 ساعات. عموما شباب، اليوم راح نسوي تحدي بالتشكيلة مالتنا، فالتشكيلة مالتنا حتصير مؤقتة مو دائمية شباب. okay، حاليا خصمنا level 8 مثلنا شباب. okay، اول فكرة ايش راح تسوي؟ اني راح اذب هذا وهذا، حضر ال zap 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 zap. حلو، وصل البرج، damage، ممتاز ممتاز ممتاز. والله holy fucking shit، holy fucking shit. damage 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 damage. حلو حلو، zap zap هنا، zap zap هنا. طبعا اتوقع عنده شي تشلب او هيك شي. طبعا انا جايب وياي Valkyrie لان عنده برابر، برابر يضوجون شوية. يلا عاد عندي هنا أنا ايه skeleton army، وعندي شوية زعاطط منهم هنا. okay، عموما زعاطط خوش يدمجون شباب. okay، خلينا نذب. لا لا، mini pekka. لا لا شباب، وقت ال mini pekka. طبعا راح اسوي خطة حلوة شباب، هناك راح تحط لهم شنو؟ hog rider هنا، قصدي من هذيك الجهة اللي جت منها ال witch، ومن هنا راح تحط لهم شنو شباب؟ okay، hog rider، miner. طبعا شباب عنده miners. damage damage خوي damage، عاشت ايدك، روح روح damage روح. هسه الا تكتلي، شنو الخباثة هاي؟ okay، تعالت هنا شباب. طبعا انا ما احب احكي هواي اثناء ما اصور او اثناء ما اسوي تحدي او شيء، ف يلي يشوفني ما احكي هواي اعتذر منه، مو مثل اي يوتيوبر ثاني اظل احكي هنا هواي. انا مهمتي انه اركز على الهجوم. طبعا ذاك البرج راح استشهد في سبيل الله. okay، طبعا البرج ليش اخذ؟ يلا خسر، خليه يولي في بالكم. عموما شباب الوضع تمام. okay، ما خسرنا. zap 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 zap، nice، حلو، عاشت ايدك. المهم اخذنا منه damage حلو، باقي 60 ثانية. تعال تقرب تقرب، او بالي يا رب شال البرج راح. طيب، خلينا نسوي لنا خطة او فيكة حلوة هيك، فيكة يعني عود يابا يشوفونا ايه. اوه the Valkyrie شلون دقيقة. okay، طبعا Valkyrie لازم نتخلص منها، اهم شي شباب. يلا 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 يلا، تقوى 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 تقوى. حلو، ذب لهم hog rider، حلو. اي وين رحت ولك؟ خذنا اهم شي منهم ضربة، حلو. تعال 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 تعال، تقرب witches. okay، طبعا هذا هيكل العملاق مثل الدرع تقريبا، ذب لهم هنا zap. الله، انصمت كل الجيش. اوه، جيش خليته عبارة عن ايه. تقرب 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 يا ال witch، تقرب. ايش ما okay، ذب لهم درع شباب ثاني. يلا ذب لهم درع ثاني هنا. الله الله الله، روح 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 روح، elite barbarian، elite barbarian. يلا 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 يلا، التقوى التقوى التقوى. انتم ما ادري شنو. الله اكبر الله اكبر. ايه، zap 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 هنا، zap هنا، zap هنا. حلو، يلا التقوى. لا، اخر ضربة كان فزنا. okay، عادي، راح اسوي فيها الثاني شباب. راح احط كومة جيش شباب من هاي المنطقة، واذب ال hog rider واخليه يروح يدمج. روح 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 روح. خلاص شباب، ودعوا لي الخصم شباب، ودعوه في الله. yes حبيبي، وهاي اول game فزناه. طيب حلو، nice. ووو، طلع صندوق ذهبي، طلع package golden بسرعة عامة بالانجليزي. الخصم لما يخسر شنو شعوره هناك؟ انا دائما افوز يعني وما اخسر اي هجمة، عدا البارحة خسرت من صورت. طبعا شباب احكيكم البارحة شنو صار وليش نشرت بدون صوت. البارحة دا احكي احكي احكي، فاتح هذا ال headphone وما طب ماكو صوت. ها بس شباب فتحت بيه هذا، شوفوا البطاقة، بطاقة المعركة، يعني شي خرافي. قلت ليش احذفه؟ يعني حلو، عفته، فنشرته بالقناة بدون صوت. شوف شباب، هياته بندق المعركة level 1، استونا فاتحة. عموما شباب، سوف يوم من الايام تشكيلة جوية ضد تشكيلة ارضية، وشوف ياهو يفوز منهم. حتى ب Clash of Clans انا قاطع بيها، اعتذر، لكن راح انشر بيها ان شاء الله عن قريب. عموما شباب، هذا اول face cam الي. اذا تريدون استمر على face cam، طقونا ب like دعم سلسلة Clash Royale وحلقة الرابعة، وكان وياكم على Game Over. Peace out حبيب قلبي.